انا مرة كنت عازم نفسي في فرح، واللحمة وقتها كانت شادة، الكيلو كان معدي 150 جنيه، وصاحب الفرح كان بيعشي الناس شرشار وبح فروج ابيض، والطبيخ الاحمر كان لما يكلف وقتي وراح طببني، ولما اتعشى للمرة التامنة قال لي خد يا منغجل انت. قلت له يا عم ابو العريس بنغجل ده، انا راجل مكلف برضه، اما اجيب 27 جنيه في الصاحن وجايب 5 كيلو سكر ابو خليل. قال لي انت متعشي 8 مرات يعني، انت طبايخ يا صح ولا هتنكر؟ قلت له صح بس حن